طيب سألته عن التحديات اللي بنواجهها مع المجتمعات بشكل أخص، كيف ممكن إنهم يشتغلوا بالنهج اللي بنحكي عليه. كله تحدي من البداية للنهاية، وأول تحدي بنلاقيه هي تقبل الفكرة. يعني هاي الفكرة زي ما حكت عايشة بدأت تختفي، إنه إيش التطوع، إيش نظام العونة، كيف ما الناس كانوا يتجمعوا مع بعض ويساعدوا، سواء كان في حصاد الزيتون ولا في بناء بيت لشخص قريب عليهم في مجتمعهم. شو معنى هذا الإشي؟ فإنه نرجع الفكر ونحكي فيه كان من أكبر التحديات عندنا، تقبلهم لهي الفكرة. إنه أنت بتحكي بحلم، أنت بتحكي بإشي مش واقعي، أنت بتحكي بإشي وهمي. بالنظام اللي إحنا عايشينه هلا كيف بده يتقدر هذا ماليا واقتصاديا؟ ما كان وبنحاول كنا نحلها عن طريق عدة لقاءات وعدة أمثلة وعدة أشخاص اللي قدروا يشتغلوا بهاي الموارد، أو كيف قدروا مع تجمعهم على بعض وإعادة نسج هذا العلاقات المجتمعية وتبادلهم بالخبرات والمهارات، قدروا يعملوا إشي من ولا إشي. فكان أكبر تحدي كيف إنه يقتنعوا بالفكرة. ثانياً بالمبادرة نفسها، إنه تقديرهم الموارد المحلية، يحطوا قيمة لتعبهم وجهدهم. كمان هاي كانت عندهم بعيدة، إنه هاي بلاش، خلص بلاش، ما لهاش قيمة. لا، إلها قيمة. أنت وقتك وجهدك له قيمة، أنت حطيت عشان تخدم المجتمع، لازم يبين إيش معنى هذا الشيء. وهذا الشيء اللي بيخلق علاقة جميلة مع جارك وابن حارتك. فكمان هاي كانت من أكبر التحديات التقنية. صفت هلأ في المبادرات كيف بدهم ينفذوها، مين الشخص المناسب اللي يفهم فكرة إفادة المجتمع، ولكن ليس بمفهوم مرة تانية اقتصادي بحت. فبنحكي إحنا دايماً على 4 أبعاد للتنمية صامدة متكاملة في المجتمع. إنك لازم تاخذ أبعاد الاقتصاد، كتير مهم، بس لازم يكون اقتصاد محلي عشان فعلاً إنك أنت تثبت على أرضك وتنتج. الجانب البيئي، قديش ممكن نخدم ونستخدم البيئة في أمور إلها علاقة في اقتصادنا وفي مبادراتنا، وما نضرها، عشان بالنهاية هي اللي بتثرينا، هي الغنى الموجود لمواردنا. ثالثاً بنحكي عن العلاقات الاجتماعية، ورابعاً بنحكي عن الثقافة والثقافة الفلسطينية وأهمية الحفاظ على هذا الشيء في مجتمعاتنا. فكمان لما بنحكي بهاي الأبعاد ال4، لما نصمم مبادرة كان يكون تحدي عندهم، كيف بقدر أفوت هاي الألمنتس. مش ضروري يكون هاي العناصر تدخل، ولكن لازم يكون في وعي فيها. فكمان كنا إحنا الحلو في موضوعنا وعندنا منهج معين، ولكن بنتعلم بالتجربة. كل ما ننزل على مجتمع بنتعلم منهم، ما عندنا ست أو إشي محدد وخلص بدي أنزل أنفذه. أنا كل ما أتعامل مع مجتمع معين بفهم مشاكل معينة، بفهم تحديات، وبفهم سياق معين في هذاك المجتمع، فبطور على المنهج تبعي على حسب رؤيتهم. وبالتالي بحاول أخفف من هاي التحديات قد ما أقدر لما أتوجه لمجتمع تاني.